الفصل السابع: الضغط النفسي والهرمونات والقمع والسرطان. تقول الطبعة 12 من مبادئ هيرسون للطب الباطني: تنشأ الغالبية العظمى من سرطانات الرئة من المسرطنات ومحفزات الأورام التي نستهلكها عند تدخين السجائر. العبارة غير صحيحة علمياً، وإن كانت تحمل شيئاً من الصحة. إن علاقة سرطان الرئة بالتدخين تشبه علاقة الغرق بالغوص في المياه العميقة. ربما تكون السباحة في عرض البحر مميتة بالنسبة إلى شخص لا يستطيع السباحة وغير محمي، لكنها لن تشكل خطراً كبيراً بالنسبة إلى سباح ماهر أو شخص يرتدي سترة نجاة. لن يحدث الغرق إلا في وجود عدة عوامل مجتمعة، والحال نفسه ينطبق على سرطان الرئة. يضاعف التدخين من خطر الإصابة بالسرطان، ليس فقط سرطان الرئة، ولكن أيضا المثانة والحلق وباقي أعضاء الجسم. لكن المنطق وحده يقول إن التدخين لا يستطيع في حد ذاته التسبب في أي من هذه الأورام الخبيثة. إذا كان ألف يسبب حدوث باء، ففي كل مرة يكون ألف موجودا لابد أن يتبعه باء، وإن لم يتبعه باء باستمرار لا يمكن أن يكون ألف في حد ذاته سببا لحدوث باء، حتى وإن كان وجوده في معظم الحالات عاملا رئيسيا بل وضروريا. لو كان التدخين سبب حدوث سرطان الرئة لصار كل مدخن مصابا بالمرض. منذ عدة عقود ذكر ديفيد كين جراح الصدر البريطاني أن مرضى سرطان الرئة غالبا ما يتسمون بميل إلى كبت المشاعر. دعم كين انطباعاته السريرية تلك بعدد من الدراسات أفادت بأن مرضى سرطان الرئة لديهم منافذ ضعيفة ومحدودة للتعبير عن العاطفة مقارنة بغيرهم من مرضى أورام الرئة الحميدة والأشخاص الأصحاء. وجد كين أن خطر الإصابة بسرطان الرئة كان أعلى ب5 مرات لدى الرجال الذين تنقصهم القدرة على التعبير عن العواطف بفاعلية. والغريب بصفة خاصة أن مرضى سرطان الرئة الذين كانوا يدخنون في العادة دون استنشاق الدخان أظهروا قمعا أشد للعواطف من أولئك الذين فعلوا. أشارت ملاحظات كين إلى أن القمع العاطفي يعمل جنبا إلى جنب مع التدخين للتسبب في سرطان الرئة. كلما كان القمع أشد قل معدل الدخان المطلوب للتسبب في الإصابة بالسرطان. تأكدت رؤى كين بطريقة مذهلة في دراسة مستقبلية أجراها باحثون ألمان وهولنديون وصرب على مدى 10 سنوات في بلدة سيرفينكيا بيوغوسلافيا السابقة. كان الغرض من الدراسة هو بحث العلاقة بين عوامل الخطر النفسي ومعدل الوفيات. واختيرت مدينة سيرفينكيا الصناعية التي يبلغ عدد سكانها نحو 14,000 نسمة لسببين: أحدهما لأن معدل وفيتها كان مرتفعا، والآخر لأن قاعدتها السكنية المستقرة سهلت عملية المتابعة. اختير ما يقرب من 10% من سكان المدينة، نحو 1000 رجل و400 امرأة. أجريت مقابلات مع كل منهم في عامي 1965 و1966 مع استبيان مكون من 109 عنصر يحدد عوامل الخطر، مثل أحداث الحياة المؤلمة ومشاعر اليأس المزمنة وأسلوب التكيف المفرط في العقلانية والمهمل للعاطفة. كذلك سجلت البارامترات الفيزيائية مثل مستويات الكوليسترول والوزن وضغط الدم وسوابق التدخين. واستبعد المرضى الذين شخصوا بالفعل
من المشروع البحثي. بحلول عام 1976، أي بعد 10 سنوات، توفي أكثر من 600 من المشاركين في الدراسة بسبب السرطان أو أمراض القلب أو السكتة الدماغية أو أسباب أخرى. كان العامل الأخطر للوفاة، وبخاصة الوفاة بالسرطان، هو ما أسماه الباحثون عامل العقلانية ومعاداة العاطفة. كانت الأسئلة 11 المحددة لهذا العامل تقيس سمة واحدة: قمع الغضب. الواقع أن معدل الإصابة بالسرطان كان أعلى بنحو 40 مرة لدى أولئك الذين أجابوا بالإيجاب عن 10 إلى 11 سؤالا من أسئلة قياس عامل العقلانية ومعاداة العاطفة، مقارنة بباقي المشاركين الذين أجابوا بالإيجاب على نحو 3 أسئلة في المتوسط. وقد وجدنا أن المدخنين لم يصابوا بسرطان الرئة إلا في الحالات التي سجلت أيضا من 10 إلى 11 نقطة، مما يشير إلى أن أي تأثير للتدخين على الرئة يقتصر بالأساس على أقلية معرضة للإصابة. وهذه الاكتشافات لا تبرئ منتجات التبغ أو مصنعي السجائر من مسؤوليتهم في تفشي سرطان الرئة، بل العكس من ذلك. جميع الأشخاص 38 في دراسة سيرفينكيا الذين ماتوا إثر سرطان الرئة كانوا مدخنين، لكن النتائج تشير إلى أنه لكي يحدث سرطان الرئة فإن التبغ وحده ليس كافيا، لا بد للقمع العاطفي أن يحفز بطريقة ما آثار ضرر الدخان في الجسم. ولكن كيف؟ تساهم المؤثرات النفسية بصورة بيولوجية قاطعة في ظهور المرض الخبيث، وذلك من خلال العلاقات المتبادلة والتي تربط بين مكونات منظومة الضغط النفسي في الجسم: الأعصاب والغدد الهرمونية والجهاز المناعي ومراكز الدماغ التي تدرك فيها العواطف وتعالج. إن النشاطين البيولوجي والنفسي ليسا مستقلين، كل منهما يمثل طريقة عمل نظام فائق لم يعد من الممكن اعتبار مكوناته آليات منفصلة أو منفردة. لقد استعاض البحث العلمي في ربع القرن الماضي عن النظرة الطبية الغربية التقليدية التي تفيد بوجود هوة بين الجسم والعقل بنظرة أصدق وأكثر وحدوية. كتبت كانديس بيرت الباحثة الأمريكية الرائدة أن التقسيم المفاهيمي بين علم المناعة وعلم الغدد الصماء وعلم النفس أو الأعصاب هو مجرد أسطورة تاريخية. وهكذا فإن علم المناعة العصبية النفسية، أو المصطلح الأشمل والأدق علم المناعة العصبية النفسية الهرمونية، هو اسم التخصص الذي يدرس الوظائف المتداخلة للأعضاء والغدد التي تنظم سلوكنا وتوازننا الفسيولوجي. ثمة عدة مسارات تربط بين الدماغ والجهاز العصبي والأعضاء والخلايا المناعية والغدد الصماء، وكلما زاد عدد البحوث من المرجح اكتشاف المزيد من الروابط. تتمثل المهمة الموحدة لنظام الBNI، وهو يشير إلى علم المناعة العصبية النفسية الهرمونية، في ضمان نمو وبقاء وتكاثر كل كائن حي، كما أن العلاقات المتداخلة الموجودة بين مكونات هذا النظام هي ما تمكنه من التعرف على التهديدات المحتملة الداخلية والخارجية، والاستجابة بالسلوكيات والتغييرات البيوكيميائية المنسقة لتحقيق أكبر قدر من السلامة بأقل عواقب ممكنة. تتصل مختلف أجزاء نظام الBNI الفائق عن طريق روابط الجهاز العصبي،
والتي لم نتعرف على بعضها إلا في الآونة الأخيرة فقط. فعلى سبيل المثال، اتضح أن مراكز المناعة التي اعتقد في السابق أنها لا تتأثر إلا بالهرمونات مزودة بكم وافر من الأعصاب، يتألف ما يسمى بأعضاء المناعة الأولية من نخاع العظم والغدة الزعترية التي تقع في الجزء العلوي من الصدر أمام القلب. تنتقل الخلايا المناعية التي تنضج في نخاع العظم أو في الغدة الزعترية إلى الأعضاء الليمفاوية الثانوية بما فيها الطحال والغدد الليمفاوية والألياف المنبعثة من الجهاز العصبي المركزي، تغذي كلا من الأعضاء الليمفاوية الأولية والثانوية، مما يسمح بحدوث اتصال فوري بين المخ وجهاز المناعة. وبالمثل يوجد اتصال مباشر أيضا بين الغدد الصماء المنتجة للهرمونات والجهاز العصبي المركزي، ومن ثم يمكن للمخ أن يتحدث بشكل مباشر إلى الغدد الدرقية والكظرية أو الخصيتين والمبايض والأعضاء الأخرى. وفي المقابل تؤثر هرمونات الغدد الصماء والمواد الناتجة من الخلايا المناعية بشكل مباشر في نشاط الدماغ، حيث تتصل المواد الكيميائية من هذين المصدرين بالمستقبلات الموجودة على أسطح خلايا الدماغ، ومن ثم تؤثر في سلوك الكائن الحي. لقد مررنا جميعا بالتجربة التي تصفها اللغة الطبية باسم السلوك المرضي، والتي توضح تأثير المواد المناعية على المخ. يمكن لمجموعة من المواد الكيميائية تسمى السيتوكينات والتي تفرزها الخلايا المناعية أن تثير الأعراض التي تدفعنا إلى أخذ إجازة مرضية من العمل: الحمى وفقدان الشهية والإعياء والاحتياج الزائد إلى النوم. إن هذه التعديلات السريعة على الرغم من كونها مزعجة فهي مصممة لحفظ الطاقة ومساعدتنا في التغلب على المرض. ومع ذلك فإن الإفراز غير المناسب للمواد نفسها من شأنه أن يعوق النشاط الطبيعي بأن يتسبب مثلا في إعياء مفرط أو مزمن. من المذهل أن نعرف أن الخلايا الليمفاوية وخلايا الدم البيضاء الأخرى قادرة على تصنيع تقريبا كل الهرمونات والنواقل التي ينتجها الدماغ والجهاز العصبي، حتى إن الخلايا الليمفاوية قادرة على إفراز الإندروفين المسكن والمادة الكيميائية الجوهرية التي تشبه المورفين وتغير الحالة المزاجية. وهذه الخلايا المناعية أيضا تملك مستقبلات على أسطحها للهرمونات وغيرها من الجزئيات الأخرى التي تنشأ في الدماغ. موجز القول أنه بالإضافة إلى شبكة الألياف العصبية الموحدة التي تصل بين مختلف مكونات نظام الBNI، ثمة أيضا حديث بيوكيميائي مستمر بين هذه المكونات. إن المواد التي لا حصر لها التي يمكن لكل من هذه المكونات إرسالها إلى البقية أو تلقيها منها تمكنها جميعا من تحدث وفهم اللغة الجزئية نفسها والاستجابة، كل بطريقته الخاصة للإشارات نفسها. يشبه نظام الBNI لوحة توزيع عملاقة تضطرم طوال الوقت برسائل منسقة آتية من جميع الاتجاهات وذاهبة إلى جميع الاتجاهات في آن واحد. ويترتب على ذلك أيضا أنه مهما كان المحفز مزمنا كان أو قصير الأمد، فما دام يؤثر في جزء من نظام الBNI فإن بوسعه التأثير في باقي الأجزاء أيضا. ما الذي يجعل الوظائف التفاعلية المتنوعة لنظام الBNI ممكنة؟ إن نظرة مجهرية واحدة من شأنها أن تكشف عن العديد من أماكن المستقبلات على سطح كل خلية،
والتي يمكن أن ترتبط بها النواقل الجزئية المنتشرة. كما أشارت كانديس بيرت، فإن الخلية العصبية النموذجية أو العصبون قد تحوي ملايين المستقبلات على سطحها. إن أردت تخصيص لون مختلف لكل من المستقبلات التي تعرف عليها العلماء، فسوف يظهر سطح الخلية العادية على شكل فسيفساء متعددة الألوان من 70 لونا مختلفا على الأقل، 50,000 مستقبل من نوع معين، و10,000 مستقبل من نوع ثاني، و100,000 مستقبل من نوع ثالث، وهكذا. تتكون النواقل الجزئية ومعظم الهرمونات من الأحماض الأمينية، وهي اللبنات الأساسية للبروتين، تعرف باسم بيبتايد، وهو الاسم الفني لسلاسل الأحماض الأمينية الطويلة. لا تقتصر أي من هذه المواد الكيميائية على منطقة أو عضو واحد من الجسم. اقترح أحد علماء الأعصاب البارزين مصطلح حاملات المعلومات لوصف المجموعة كلها، لأن كل منها يحمل معلومات من خلية أو عضو لينقلها إلى خلية أو عضو آخر. ثمة تفاعلات متعددة محتملة بين حاملات المعلومات المنبعثة من كل جزء في نظام الBNI ومن أنواع خلايا كل جزء. يعد المحور الوطائي النخامي الكظري مركز نظام الBNI، ومن خلال تنشيط المحور الوطائي النخامي الكظري تستحث المحفزات النفسية والجسدية استجابات الجسم للتهديد. تقيم المحفزات النفسية أولاً في المراكز العاطفية المعروفة باسم الجهاز الحوفي، والذي يشمل مناطق القشرة المخية وكذا هياكل المخ الأعمق. إذا ترجم المخ المعلومات الواردة على أنها مهددة، فسوف يحث الوطاء الغدة النخامية على إفراز هرمون الكظر، الذي يحفز بدوره القشرة الكظرية على إطلاق هرمون الكورتيزول في الدم. وبالتزامن مع هذا التدفق الهرموني، يبعث الوطاء رسائل عبر الجهاز العصبي السمباتريك، منطقة القر أو الفر في الجهاز العصبي، إلى جزء آخر من الغدة الكظرية لب الكظر، فينتج لب الكظر ويفرز هرمون الأدرينالين الذي يحفز على الفور جهاز القلب والأوعية الدموية والجهاز العصبي. إن التأثيرات نفسها التي يرجح أن يترجمها الجسم على أنها ضغوط عاطفية هي أيضا ولا عجب أقوى المحفزات النفسية للمحور الوطائي النخامي الكظري. تعد العوامل النفسية مثل الشك والصراع ونقص السيطرة ونقص المعلومات أكثر المحفزات المسببة للضغط النفسي، وأقوى منشطات المحور الوطائي النخامي الكظري. ويؤدي إحساس السيطرة والسلوك المجزي إلى قمع فوري لنشاط المحور الوطائي النخامي الكظري. السلوك المجزي هو السلوك الذي يزيل الخطر أو يخفف التوتر الناجم عنه. تحدثنا من قبل عن أن مسببات الضغط النفسي لا تكون دائما تهديدات خارجية موضوعية مثل الحيوانات المفترسة أو المصائب الجسدية المحتملة، لكنها تشمل أيضا الإدراك الداخلي بنقص شيء نعده ضروريا. ولهذا السبب نجد أن نقص السيطرة ونقص المعلومات والاحتياجات العاطفية غير المشبعة مثل نقص الحب كما سنرى تؤدي إلى تفعيل المحور الوطائي النخامي الكظري، كما أن تلبية هذه الاحتياجات يبطل استجابة الضغط النفسي. بالنظر إلى التأثيرات البيوكيميائية والعصبية المتداخلة داخل نظام الBNI، يمكننا أن نفهم بسهولة كيف يمكن للعواطف أن تتفاعل مع الهرمونات والدفاعات المناعية والجهاز العصبي في نشأة السرطان.
يلعب كل من النشاط الهرموني المضطرب والدفاعات المناعية المعطلة دورا، ويعد سرطان الرئة خير مثال على ذلك. ترى النظرة الآلية أن السرطان ينتج عن تلف الحمض النووي للخلية بسبب مادة سامة مثل منتجات تحلل التبغ، وهذه النظرة صحيحة بقدر ما، لكنها لا تفسر سبب أن بعض المدخنين يصابون بالسرطان والبعض الآخر لا، على الرغم من أن كمية ونوع التبغ الذي يستنشقونه متماثلة تماما. الأسئلة غير المجابة هي: لماذا خلايا البعض أكثر عرضة للإصابة دون غيرهم؟ لماذا يصلح الحمض النووي نفسه لدى البعض دون غيرهم؟ لماذا يعمل الجهاز المناعي والدفاعات الأخرى على ردع السرطان لدى البعض دون غيرهم؟ ما سبب التفاوتات الشاسعة في التعافي أو تطور المرض من شخص إلى آخر، حتى عندما يكون تشخيص السرطان متطابقا وفي المرحلة نفسها، وحتى عندما تكون جميع العوامل الأخرى الجنس والعمر والدخل والصحة العامة متماثلة تماما؟ قد تجيب الاختلافات الجينية عن هذه الأسئلة في بعض أنواع السرطان، على الرغم من أن الوراثة كما رأينا مع سرطان الثدي لا تلعب دورا في نشأة السرطان لدى غالبية الناس. سرطان الرئة بالذات ليس مرضا وراثيا، ولا ينتقل الضرر الذي يلحق بالجينات في سرطان الرئة بالوراثة أيضا. يمر تطور أي مرض خبيث عبر عدة مراحل، أولها البداية، وهي العملية التي تتحول فيها خلية طبيعية إلى خلية مشوهة. قد ينظر إلى السرطان على أنه أحد أمراض تكاثر الخلايا، ذلك لأن العملية الطبيعية لانقسام الخلايا وموتها تتقود بطريقة ما. الخلية التي ينبغي لها إنتاج سلالة سليمة تفلت من عقالها وتنقسم إلى نسخ مشوهة تتكاثر دون اعتبار لاحتياجات الجسم البيولوجية. مع موت وولادة ملايين الخلايا في الجسم كل يوم، يمكن للصدف الطبيعية وحدها أن تسفر عن عدد كبير من التحولات المشوهة العفوية. تقول كانديس بيرت إنها لحقيقة أن كل واحد منا لديه عدد من الأورام السرطانية الدقيقة التي تنمو في جسمه في كل لحظة. لدخان التبغ ضرر مباشر على المادة الوراثية لخلايا الرئة، وتشير التقديرات إلى أنه لبدء السرطان لابد أن تعاني خلايا الرئة مما يصل إلى 10 آفات أو نقاط تلف منفصلة في حمضها النووي. ومع ذلك فإن مثل هذا الضرر الجيني بغض النظر عن مكانه في الجسم نادرا ما يؤدي إلى تكوين ورم، ويرجع ذلك بالأساس إلى حقيقة أن معظم الآفات الأولية عابرة ويسهل التخلص منها، إما عن طريق إصلاح الحمض النووي وإما موت الخلية. بعبارة أخرى، يصلح الحمض النووي نفسه أو تموت الخلايا دون أن تستنسخ مادتها الجينية التالفة، وهو ما يفسر دون ريب حقيقة أن معظم المدخنين لا يصابون بسرطان الرئة السريري. ولكي ينشأ السرطان فعلا لابد أن تفشل إما عملية إصلاح الحمض النووي وإما موت الخلية الطبيعي. في مراجعة عام 1999 للتأثيرات النفسية في سرطان الرئة، كتب باحثون من كلية الطب بجامعة أوهايو: يرتبط الإصلاح المعيوب للحمض النووي بزيادة فرص الإصابة بالسرطان، وقد يغير الضغط النفسي من آليات إصلاح الحمض النووي هذه. ففي إحدى الدراسات على سبيل المثال، أظهرت الخلايا الليمفاوية للمرضى النفسيين
الذين يعانون أعراضا اكتئابية شديدة، عجزا في قدرتها على إصلاح الحمض النووي الخلوي الذي تلف نتيجة التعرض للأشعة السينية. وقد لوحظ أيضا قصور في إصلاح الحمض النووي في الدراسات التي أجريت على حيوانات المختبر المضغوطة. الاستماتة أو الموت الخلوي المبرمج هو المصطلح العلمي لموت الخلايا المنظم فسيولوجيا واللازم للحفاظ على الأنسجة السليمة. تضمن الاستماتة تجديدا طبيعيا للأنسجة وإعداما للخلايا الأكبر سنا ذات المواد الجينية الضعيفة، مما يترك مجالا لنسلها الصحي والقوي. أما الاستماتة غير المنظمة فتساهم في نشأة العديد من الأمراض بما فيها الأورام وأمراض المناعة الذاتية وأمراض نقص المناعة والأمراض التنكسية العصبية. تساعد الهرمونات الاسترويدس التي تفرز عقب نشاط المحور الوطائي النخامي الكظري في تنظيم عملية الاستماتة بعدة طرق، لكن القمع المعتاد للعواطف يترك الشخص في حالة من الضغط النفسي المزمن، والضغط النفسي المزمن ينشئ بيئة بيوكيميائية غير طبيعية في الجسم. يمكن للمستويات غير الطبيعية بشكل دائم من هرمون استرويد أن تعوق عملية الموت الخلوي المبرمج الطبيعية. كذلك تساهم الخلايا القاتلة الطبيعية في موت الخلايا، لكن الاكتئاب وهو حالة نفسية يهيمن فيها قمع الغضب على الأداء العاطفي، يتفاعل مع التدخين لتقليل نشاط الخلايا القاتلة الطبيعية. باختصار، لا يكفي أن يحدث تلف للحمض النووي للتسبب بالسرطان، من الضروري أيضا فشل عملية إصلاح الحمض النووي أو تعطيل عملية الموت الخلوي المنظم. يمكن للضغط النفسي وقمع العواطف أن يؤثرا بالسلب في هاتين العمليتين. وعندما نفكر في المرحلة الأولى من التحول الخبيث، أي مرحلة البداية، فإن النتائج التي توصل إليها باحثو سيرفينكيا والجراح البريطاني ديفيد كين تبدو منطقية من الناحية الفسيولوجية. استعرض مقال من جزئين نشر في مجلة الجمعية الطبية الكندية عام 1996 دور نظام الBNI في الصحة والمرض. لاحظ المؤلفون أنه في الأشخاص الأصحاء توفر آليات المناعة العصبية دفاعات طبيعية ضد العدوى والإصابات والسرطان، وتتحكم في التفاعلات المناعية والالتهابية التي تجهض المرض قبل حدوثه. بمعنى آخر، المرض ليس نتيجة بسيطة لهجمة خارجية ما، بل إنه يتطور في مضيف ضعيف أصبحت البيئة الداخلية فيه مضطربة. المرحلتان التاليتان من التحول السرطاني هما التعزيز والتطور. بعد أن تفلت الخلايا الخبيثة الجديدة من الآليات التنظيمية الطبيعية التي كان يفترض أن تحول دون بقائها حية، تستمر في الانقسام مما يسفر عن تكوين الورم. في هذه المرحلة يمكن للبيئة الداخلية للجسم إما أن تعوق نمو الورم وإما أن تدعم نموه، وهنا يأتي دور نظام الBNI. يعمل هذا النظام الفائق بصفة رئيسية من خلال التنظيم الهرموني للمحور الوطائي النخامي الكظري، فينشئ في أنسجة الجسم وسطا إما متقبلا لنمو وانتشار السرطان وإما معاديا له. يقول دكتور مارك ليبمن رئيس قسم سرطان الثدي بالفرع الطبي لمعهد السرطان الوطني في بيثاسدا بولاية ميرلاند: قد يلعب الوضع النفسي المزمن للفرد دورا مهما إما في تسهيل تعزيز الورم
وإما في التخفيف من آثار الضغط النفسي البيئي أو مفاقمتها. ويوفر جهاز الغدد الصماء البشري وسطا حاسما للتفاعل بين النفسية والورم، لذا يبدو أنه لا مفر من أن تكون للعوامل النفسية التي تحفز تغييرات الغدد الصماء آثار في بيولوجيا الورم الفعلية. إن أثر الهرمونات في نمو وانتشار السرطان له سببان: أولهما أن العديد من الأورام تعتمد بشكل مباشر على الهرمونات، أو تنشأ في أعضاء مرتبطة ارتباطا وثيقا بالتفاعلات الهرمونية، مثل المبيضين أو الخصيتين، حيث تحمل الخلايا السرطانية المعتمدة على الهرمونات على أغشيتها مستقبلات لهرمونات مختلفة قادرة على تعزيز نمو الخلايا. أحد أنواع السرطانات الهرمونية هو سرطان الثدي. من المعروف بوجه عام أن العديد من سرطانات الثدي تعتمد على هرمون الإستروجين، وذلك هو سبب استخدام عقار تاماكسيفين الذي يثبط الإستروجين. لكن من غير المعروف أن بعض سرطانات الثدي تملك مستقبلات لمجموعة واسعة من حاملات المعلومات الأخرى، بما فيها الإندروجينز، الهرمونات الجنسية الذكرية، والبروجستين والبرولاكتين والإنسولين وفيتامين د وغيرها الكثير، جميعها تفرز أو تنظم من خلال المحور الوطائي النخامي الكظري. الضغط النفسي هو معدل قوي للوظائف الهرمونية، كما يظهر في كل من تجارب البشر والدراسات على الحيوانات. في إحدى التجارب تلاعب الباحثون في علاقات الهيمنة والتبعية بين مجموعة من إناث القرود، حيث فككوا أنماط الهيمنة الراسخة، وأجبرت بعض الإناث التي كانت مهيمنة سابقا على التبعية، فيما مكنت الإناث التابعة من بلوغ وضع الهيمنة. تسببت التبعية الاجتماعية في حدوث خلل هرموني في المحور الوطائي النخامي الكظري والمبايض. أفرزت الإناث المهيمنة حديثا كمية أقل من الكورتيزول مقارنة بالإناث التابعة حديثا، وكان لدى إناث القرود المهيمنة حيض منتظم وتركيزات أعلى من البروجسترون قبل الإباضة، كما قل معدل الإباضة لدى الإناث التابعة، وتوقفت الدورة الشهرية لديها بشكل متكرر. عندما تغير الوضع التجريبي بحيث أصبحت القرود التي كانت مهيمنة في السابق تابعة، قمعت وظيفتها الإنجابية على نحو فوري تقريبا، وزاد معدل إنتاج الكورتيزول لديها، كما حدث العكس في حالة القرود التي كانت من قبل تابعة ثم صارت مهيمنة.